والعلماء الله والمعونة الله شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة أرواح سادتنا الصوفية المحققين والعلماء العاملين أيام كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. خصوصا سعد أبي الحسن الشاذلي رضي الله عنه وحسن ولي وإسلام ترمى حسن سلطان الأولياء إسلامية عبد القادر الجيلاني قدس الله سيره العزيز وحسن ولي الله سعد الرحم سعد الكريم سعد الجليل سعد الرشيد رضي الله عنهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وجميع الملائكة المقربين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها وحسن إلى حضرة ولي وسيم بهم فتاكم مسكين ونسلم تسلم مسكين ونسلم مدن سكاليان وحسن سيم بلسفة نسكين ونسلم مقتل سكاليان وحسن سيم بمان سكون رسكين ونسلم سيم بيك خلون بانقلان سكاليان وحسن سيم مقتل سندر سكين ونسلم سيم بيك كربيا أبل تاني تالي سلم درمان سكاليان وحسن سيم بيك حسن مطفري سكالين ونسلم سيم مدر محمد sekalian mauzan simbah ya putih ambar wasil Allah sudah diwali wa simbah hasan menatinya dan sekalian wakhusan simbah hasan di penanya dan sekalian hadirat wali wa simbah ya cukup pati sekalian wakhusan ila hadirat simbah man sidik kemulusan simbah ya putih di tukar usaha sekalian wakhusan simbah ya para wakil kanis kemulusan hadirat wali wa simbah ya tembong sekalian wakil kanis hadirat wali wa simbah ya nur Muhammad sekalian musim hadirat wali wa simbah ya iwa habakas buah wakhusan ila hadirat wali wa simbah ya Hashim Ash'ari wa azwajihi وذرياته وأهل بيته أجمعين وأصولهم وفروعهم وبركاتهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة ولي واسم الله حسن تقوم قدير نسكن ونسكن ومدر وسلم در من نسكن ونسكن حضرة ولي واسم بك يدل حربة جان نسكن ونسكن حضرة ولي واسم بك يهجي أمدام دل حق وتجون سكاليان وحسن إلى حضرة سم بك يم دل كريم حسن سم بك أحمد محمد سكاليان ونسكن حضرة ولي واسم بك سيرات بامن نسكن ونسكن حضرة ولي واسم بك عبد الحمد مجر كون سكاليان ونسكن سم يوسف سكاليان ونسكن حضرة ولي واسم بك كوچك رسا سكاليان ونسكن مصف سكاليان ونسكن بانيران بنكر وحسن ونسكن فرمكان ونسكن سم بك يهجي أحمد مربن عبد المنان سكاليان وحسن سم بك Bismillahirrahmanirrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير هم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة جامع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات قسن إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا ومشيخ مشيخنا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات قسن إلى الشهر سكاليان وقسن إلى أرواح أهل جماعة تلئي وخيرات جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم غفر الله لنا ولهم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد لرضا الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومرنا لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومرت على روح سيدي أبا عبد الله محمد بن سليمان الجزولي رحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله المالك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله الباري جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله الوهاب جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القبيد جل جلاله البسيط جل جلاله الخفيد جل جلاله الرافيع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البشير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله العليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله البعيد جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبديء جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله
Al-Hayyu Jalla Jalaluhu Al-Qayyumu Jalla Jalaluhu Al-Wajidu Al-Ahadu Jalla Jalaluhu As-Samadu Jalla Jalaluhu Al-Qadiru Jalla Jalaluhu Al-Muqtadiru Jalla Jalaluhu Al-Muqaddimu Jalla Jalaluhu Al-Mu'akhiru Jalla Jalaluhu Al-Awwalu Jalla Jalaluhu Al-Akhiru Jalla Jalaluhu Al-Dahiru Jalla Jalaluhu Al-Batinu Jalla Jalaluhu Al-Wali Jalla Jalaluhu Al-Muta'ali Jalla Jalaluhu Al-Barru Jalla Jalaluhu At-Tawwabu Jalla Jalaluhu Al-Muntaqimu Jalla Jalaluhu Al-Afuhu Jalla Jalaluhu Ar-Ra'ufu Jalla Jalaluhu Malikal Mulki Jalla Jalaluhu Dzul Jalali wal Ikram Jalla Jalaluhu Al-Muqsitu Jalla Jalaluhu Al-Jami'u Jalla Jalaluhu Al-Ghaniyu Jalla Jalaluhu Al-Mughni Jalla Jalaluhu Al-Mani'u Jalla Jalaluhu Al-Dharu Jalla Jalaluhu An-Nafi'u Jalla Jalaluhu An-Nuru Jalla Jalaluhu Al-Hadi Jalla Jalaluhu Al-Badi'u Jalla Jalaluhu Al-Baqi Jalla Jalaluhu Al-Warithu Jalla Jalaluhu Ar-Rashidu Jalla Jalaluhu As-Saburu Jalla Jalaluhu As-Saburu Jalla Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basyir wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi alladhi hadana lil iman wal islam innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi وسلموا تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبد ورسولك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد
Allahumma wa ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa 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 ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim innaka fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ala banihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Nalazina Ibrahim ini kubu tempat Allah madakil madahu wa dihul wa barikal masmuka wa jabarul kulubi ala fijrodiha sakiha wa anji wa sa'idi wa ca'ala sari wa salubati kabun wa biya barakati kabar wa fatahun Nalazina Muhammadin wa rasuli kal fadik lima ukul kabal khatimi lima sabaka ulam maulin lahan qabila han qiwa tamih gili jasid labati mi abati li kama kumbila wa dhula ami amrika bidu'ati wa mislahu fi mislahu fi zanfi tarati fi marudatika wa ayali wa hayika hafidhul ina'atika madiyan ala nafati Amerika kata orang kebasa yang kondisi Allah itu lebih ahli sebab beauty hati lang kulu bubak dan dulu kote bangdal kondo dulu fitan ibal itu mi wala abahaja mudi khati alam wa na ilaha illa kama muradul islam wa minun ma'minu kama muradu khasinu kama khasinu almi kama khasinu wa sayyidu kaya madinu wa bintu wani amadu wa rizu kama bilhaq rahma awa musiluhu fi adli kama wajih mudafat al khairi min fadli kama hanatin lahu wa ghira wa muqadrati min fuzi tabarbi kama khulil majizil atai kama alul Allahumma ali bina inna sibina wa gharamma thawaluhu ladhi kama nizilahu ajamim lahu nurahu wajih min batiatika lahu maqbulan syahada wa marindi al maqal ladhi mantiqin adal wa khutadin fasirin wa abul harin al-adim inna Allah wa malika tashalun ala nabi ayyuh aladhin amin sallam wa sallam taslima Allahumma rabbi wa sallam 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala rahmatika wa ala sayyidil mursalin wa imam mutaqin wa khatam bi anna sayyidina Muhammadin abdi wa rasuli wa imam khair wa qaid al khair wa nazir al rahma aw ma dhum muqmudi yabidu fi al amul wal akhir Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Ibrahim inna kunna majid wa barakallahu wa masallahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kam barakallahu ala sayyidina Ibrahim inna kunna majid Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ulidihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa ali bihi wa ashharihi wa ashharihi wa ziyahi wa jihi wa ummati wa alina muhammad jaman ya rahman berrahmin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala Insani ala sayyidina Muhammadin kama marad ala sayyidina Muhammadin ala sayyidina Muhammadin kama yuhibbu insani ali Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin kama marad ala insani ali Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin kama huwa ahla wa salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin kama dhahabu wa dhahabu la Allahumma ya rabbi sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin insani ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin ya daraja bil wasilah bil jannah Allahumma ya rabbi sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa ahlu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin Muhammadin wa ala alihi bihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin hadhihi al-baqiya min as-sanad ishi wa rahm sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin hadhihi al-baqiya min al-barakat ishi wa sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin hadhihi al-baqiya min al-barakat ishi wa sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin hadhihi al-baqiya min as-sanad ishi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwal wa sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'ika wa ala al-yawmiddin Allahumma ati sayyidina Muhammadin wasilata wa fadilata wa sirrata wa darajatan kabira اللهم انا امنت بسيدنا محمد والمرهوف فلا تحرمني في الجنه رياضه وارزقني شبهه ودفن على ملته واسقني من قدره مشرب الريان السائل هنيئا الارض موبدها ابدا انك على كل شيء قدير اللهم ابلغ روح سيدنا محمد من دقيقه وسلامه اللهم انت امنت به والمرهوف فلا تحرمني في الجنه رياضه اللهم تقبل شمال امته اكبر بار وارفع درجه عليا وني سلطه في الاولاد والاولى كما اعطيت سيدنا ابراهيم وموسى وموسى سيدنا محمد وسيدنا محمد كما سيدنا ابراهيم وموسى ابراهيم وابن على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وابن على سيدنا ابراهيم وموسى ابراهيم اين كنت مجد اللهم صل على سيدنا محمد محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيدنا محمد نبيك ورسولك ورسولك وابراهيم خليك وسفيك وموسى كلمك ونسيك ومسورك وكلمتك وعلى جميع ملكاتك ورسلك وانبيائك وخيرتك من خلقك وأسفيائك وخصلتك وأوليائك من أهل أرواتك وسمائك صلى الله على سيدنا محمد عبد الخليل فرضى المسيح وزينة عرسه وأمتد كلمته كما هو
كما هو أهل الصدق المهدي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا آمين. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حمد الشاكر حمد النائم حمد في نعمه يقف مجده يا ربنا الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم أنت السلام منك السلام إنك عود السلام فحينا ربنا بالسلام أدخلنا الجنة دار السلام دبر ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشرح بالصلاه عليه صدورنا ويسر به امورنا وفرج به همومنا واكشف به غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقض بها ديوننا واصل بها احوالنا وابن بها املنا وتقبل بها دبتنا واغسل بها حوبتنا واغسل بها حجتنا وطهر بها لسنتنا به وانس بها مقصدنا وارحم بها غربتنا واجعل لها نورا بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وغسرنا ونشرنا ودينها يا ملك يا مدي على رؤوسنا وذكر بها موازين حسناتنا وادم بركاتها علينا فننقلنا بها نزل محمد صلى الله عليه وسلم ونحن امنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا ما دخله وتوينا الى جبل الكريم مع الذين انعمت عليهم من النبيين وصدقنا وسدوا الرسلهم وقسمنا اولئك رفاق. اللهم انا امنا بالسلام صلى الله عليه وسلم على من رفع مدينا. اللهم في دارين برياده فثبت قلوبنا على محبته وعملنا على سنته وذبنا على ملته وعصرنا في زمرته الناجية وخذ به المفلقين وعفنا بما ضبط عليه قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأردنا خوضه الأسفل فاسقنا بغسل أوفا واسر علينا زيارة زرمك وقرمهم قبل أدمتنا وأتيم علينا لكم أدب وقرمك وقرم صلى الله عليه وسلم إلا نتبفى. اللهم إنا نستسفو به إليك إذ هو وجهه شفاء إليك ونقسم به عليك إذ هو عضو من قسم بحقه عليك ونظر وسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكى إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أملنا ساد عملنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فلم المستك اليه يا ربي بك نستعسر على اعدائنا وانفسنا وانصرنا وعلى فضلك نتوكل في سلاكنا فلا تكلنا الى غيرك يا ربنا ولا يجانب رسول الله صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تتركنا واياك نسال فلا تخيبنا. اللهم ارحم تدرعنا وامن خوفنا وتنقبل عملنا واصلح اولنا واجعل بدعتك استقبالنا والى الخير ما لنا فحقق بالزاد عملنا واهدم بسعادة اجلنا هذا ذلنا ظاهر بين يديك وخلنا لا يخفى عليك امرتنا فتركنا ونهيتنا فركبنا ولا يسعنا الا فك فاعف عنا يا خير مامول وكرم اكرم مسؤول انك الرحيم يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تنجينا بها من جميع الاهوال والعفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتذهلنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا باقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.